الله يسعد مساكم من الجبيل الصناعية من المنطقة الشرقية. صراحة الجو خيالي، وانا اشهد نشوف المطر يشرح البال. طبعا احنا بندخل الى القوارب، ناخذ لنا قارب وبنطلع في البحر وبتشوفون ان شاء الله ما يسركم. وطن للي يبيك تفخر لاسمه، وطن رب خلقه عايش على القمة، دفا يمليك حب وانت بين اهلك، وفا ارض ثراها الطيب والرحمة، وطن رب خلقه عايش على القمة، للي يبي يكبر مع حلمه، للي يبي يكتب فخر لاسمه، وطن دفا يمليك حب وانت بين اهلك، وفا ارض ثراها الطيب والرحمه، وطن رب خلقك عايش على القمه، للقلب فوق القلب، وطن للقلب فوق القلب، نهر يروينا ما ينعاد، ويعيش اللي رزوع منا ولا يظمأ. ابو عثمان يوسف الحجاج. يوسف الحجاج. اي نعم. طبعا انت القارب لك. اي نعم. وانت سعودي. انا سعودي نعم. هذا شيء فخر طول العمر، الله يوفقك. اللهم لك الحمد. هذا الرجال بننزل جواله، هذا الرجال في الجبيل نعم. الصناعية اللي بيستاجر من عنده، الله يوفقه. يجب أن مرحبا بكم، الله نشجع يحييكم. الكوادر السعودية، الله يوفقك. غلا لك يا وطن بقلوبنا نشيله، غلا من مثلنا. جزيرة الحويلات، طبعا الجزيرة دي كبيرة وهي في الخليج العربي، والله عطى المملكة العربية السعودية من الخيرات، الجزر في البحر الأحمر في الخليج العربي، يعني جزر لا تقدر بثمن، ولكن مع الرؤية إن شاء الله انكم بتشوفون شيء يسركم بإرادة الله. الشرقية بشكل عام اللي بيزورها يزورها 5 شهور أو 4 شهور أيام الشتاء، تكون جميلة، الطقس فيها جميل ويكون فيها أمطار، تكون الحياة فيها أحلى من الصيف، الصيف حار ورطوبة. لك يا وطن لأحلامنا بكرة عطا، وأجمل طموح اليوم نمشي له، بغلا ما ينتهي وبخلاص نوفي له. طبعا أخذنا يمكن ساعة ونص ساعة، لكن عندهم يجهزون رحلات للصيد ورحلات للغطس، وممكن يسوون حفلات، يجهزون لك طاولة بالأكل بكل شيء. صحيح، يجهز حسب التنسيق مع الزبون، يجهز الطاولة، تبغى سواء فطور، تبغى غداء، تبغى عشاء، أو تبغى حفلة مثلا، تبغى تسوي مناسبة، عندك حفلة عيد ميلاد أو حاجة، نسوي لك تجهيزات على القارب حسب التنسيق مع الزبون. وطن للي يبي يكبر مع حلمه، وطن للي يبي يكتب فخر لاسمه، وطن رب خلق. كانت رحلة ممتعة فعلا، لا تفوتكم. طبعا هذا المكان خاص بالقوارب، في مكان في المرسى الثاني قريب من هنا، هذا خاص باليخوت الكبار، يمكن الساعة ب1000 ريال على اليخت، هنا تتراوح من 250 إلى 300. الله يوفقكم والله يسعدكم. للي يبي يكبر مع حلمه، للي يبي يكتب فخر لاسمه، وطن دفا يمليك حب وانت بين اهلك، وفا ارض ثراها الطيب والرحمه، وطن رب خلقك عايش على القمه. اسمك يا وطن بقلوبنا نشيله، غلا من مثلنا يوصل مواصيله، غلا ما ينتهي وبخلاص نوفيله، عطا لك يا وطن لأحلامنا بكرة، عطا وأجمل طموح اليوم نمشي له، غلا ما ينتهي وبخلاص نوفيله، لك يا وطن بقلوبنا.